السلام عليكم. هذا الفيديو غادي يكون تتمه الفيديو اللي قبل، واللي غادي نشوفوا كيفاش نتمكنوا من الاستعمال ديال لا نوطاسيون كومبلكس. غادي نبقاو في نفس ليكزامبل اللي شفنا بالاستعمال ديال لا تريغونومتري، هو السيركوي ار ال. داكوغ، كيف ما شفنا ملي خدمنا بلي فالور انستانتاني سيتادير لي فالور ريال، كان من الصعيب باش اننا نلقاو لو كورون كي سيركول دون لو سيركوي، وبهذا فقلنا بلي لا ميثود ديال لا تريغونومتري ما خداماش، دونك il faut changer la méthode de travail. داكشي اش غادي نخدمو بلا ميثود ديال لا نوطاسيون كومبلكس. نحطو دابا لي غروندور غير اللي عندنا او دو تي غناخدوها كوم اوريجين دي فاز، سي ان جينيراتور دو طونسيون سينوسويدال هي او كوسينوس اوميغا تي. هادو نديرو حنا لي فالور غير ولا نديرو نوطاسيون غير، وهنا نديرو لا نوطاسيون كومبلكس ديال كل غروندور عندنا هنا في لو سيركوي. لوبجيكتيف ديالنا هو نلقاو لا فالور ديال اي دو تي. دونك هنا عندنا اي دو تي نورمالمون اي ماكس كوسينوس سي ان سين سينوسويدال وعنده واحد لا فاز. داكوغ، دونك هادي هي لا نوطاسيون ريال ديال هاد لي غروندور. لا بغينا نعرف لا نوطاسيون كومبلكس اللي حطينا حنايا وهي هادي، تتكون مينيسكيل كندير واحد البار لتحت او دو تي هي او اكسبونونسيال جي اوميغا تي. هادي اي تكون اي مينيسكول اي ماكس اكسبونونسيال جي اوميغا تي بلس في. فينالمون عوض ما نخدمو حنايا بدي غروندور ريال، غنخدمو بدي غروندور كومبلكس. لاحظتوا انا ما عنديش هنا لو كوسينوس ولا لو سينوس. هكا غادي نتفادى لو كالكول، غادي نتفادى اول حاجه ديتيرميني بعدا ليكواسيون ديفيرونسيال، غادي نتفاداها، ما غاديش نديتيرمينيها، ما غاديش انجيكتي لا سوليسيون ديالي، وغادي نشوف هاد لا مانيبيولاسيون شنو غادي طرانا فيها. بغيت نوضحوا واحد القضيه، بغيت نوضح غير اللين بين لا نوطاسيون ريال ولا نوطاسيون كومبلكس. ناخذ مثلا هاد لو كورون هذا، ناخذ اي دو تي لو كورون كومبلكس هي اي ماكس اكسبونسيال جي اوميغا تي بلس في، هي اي ماكس كوسينوس اوميغا تي بلس في. هادو لي بروبريتي ديال لا نوطاسيون كومبلكس اللي ما عرفناش خصنا نرجعو ليهم، بلس جي سينوس اوميغا تي بلس في. شنو كنلاحظ بلي راه بان عندي لا نوطاسيون ريال ديالي هي هادي اي ماكس كوسينوس اوميغا تي بلس في. دونك اللين بين لا نوطاسيون كومبلكس و لا نوطاسيون ريال، لا نوطاسيون ريال وهي لا بارتي ريال، هادي هي لا بارتي ريال ديالي هادي، وهادي هي لا بارتي ايماجينير. دونك لا نوطاسيون ريال هي لا بارتي ريال ديال لا نوطاسيون كومبلكس. ولا عقلتوا راه يمكن في الفيديو اللي فات ولا اللي قبل منه قلنا على ان باش كنمانيبيليو بالكومبلكس باش كنبغيو نرجعو سوا كناخذوا لا بارتي ريال لو موديول لارغيومون باش كنرجعوا للغيال الواقع لا فيزيك كاينه هنا، اما الكومبلكس كيبقى واحد لانترميديير دو كالكول. دونك هذه باش نبينها لكم غنبداو الخدمه. حاجه اخرى بالنسبه للطريقه اللي غادي ندير دابا، ماشي هي الطريقه اللي غادي تخدموا بها، وانما انا كنبين لي باز، كنحاول نخدم حتى نوصل لداكشي اللي كنخدموا به. ركزوا معايا باش تتبعوا مزيان تفهموا الهضره اللي تنقول. لان لحد الان الا جينا نخدموا بالطريقه اللي كتخدموا بها نتوما بالنسبه للناس اللي عارفين طبعا بوبين غادي يقول لي غنخدموا بالامبيدونس هي جي ال اوميغا. انا حاليا ما عارفش، فهمتي، انا عندي غير هاد لا نوطاسيون ريال، حطيت لا نوطاسيون كومبلكس ديالو، غنحاول نخدم بهادشي اللي عارفو انا انطلاقا من هادشي. داكوغ، دونك في اخر المطاف ما غاديش نخدم انا بلي نوطاسيون ريال هنايا، ما نخدمش بهذا، غادي نخدم بلي نوطاسيون كومبلكس. دونك لو طونسيون غتكون لي طونسيون كومبلكس كورون كومبلكس كذلك. دونك غندير الوظيفه عادي او نكتب بحال ربما باش يبان لكم مزيان، او كومبلكس ايغال ار فوا اي كومبلكس بلس يو ال كومبلكس. بالنسبه لهادي نعوضها بالاكسبرسيون ديالها هي او اكسبونسيال جي اوميغا تي ايغال ار اي ماكس l'exponentielle g oméga t plus phi plus ul. ul هي l d i sur dt. هنا غادي يكون ديريفي ديال الكورون كومبلكس بار لتحت. داكوغ، دونك غادي تكون هي ul هي l
dérivé par rapport à t ديال I complexe. I complexe هو هذا. Donc I max l'exponentielle G oméga t plus phi. Voilà. Donc E l'exponentielle G oméga t égale. نحاول نفرق هاد l'exponentielle. Donc il y a R I max l'exponentielle G oméga t. Les propriétés de l'exponentielle fois G phi plus L I max constant تخرج من الديريفي. إلا فرقت هاد l'exponentielle هنا شنو غادي يولي عندي؟ غادي يولي عندي ديريفي سور دي تي ديال l'exponentielle G oméga t fois l'exponentielle G phi. Donc E l'exponentielle G oméga t égale R I max l'exponentielle G oméga t fois l'exponentielle G phi plus l'exponentielle G phi ne dépend pas du temps, donc je vais me dériver L I max l'exponentielle G phi fois dérivé de l'exponentielle G oméga t. Donc il y a E l'exponentielle G oméga t, il y a R I max l'exponentielle G oméga t fois l'exponentielle G phi plus L I max exponentielle G phi dérivé de l'exponentielle dérivé de G oméga t il y a G oméga, donc G oméga fois l'exponentielle de G oméga t. مزيان. عندنا واحد فاكتور مشترك هنايا وهي l'exponentielle G oméga t عندي هنايا، l'exponentielle G oméga t عندي هنايا، l'exponentielle G oméga t عندي هنا. دونك غادي نسامبليفي. شنو غادي يبقى عندي؟ غادي يبقى عندي هنا E égal R I max l'exponentielle G phi plus L I max l'exponentielle G phi G oméga. L I max exponentielle G phi G oméga. عندي عاوتاني واحد فاكتور مشترك اللي هو I max l'exponentielle G phi. I max l'exponentielle G phi. دونك غادي نفاكتوري ب هي R plus G oméga L. Facteur de I max exponentielle G phi. Donc I max l'exponentielle G phi égale E sur R plus G oméga L. مزيان. انا اش كنقلب؟ تنقلب اي دو تي. وقلنا ملي كنقلب على اي دو تي شنو كنقلب باش نقدر نغوكونستيتيو لو سينيال ديالي. كيخصني نلقى اي ماكس، كيخصني نلقى اي ماكس، وكيخصني نلقى في، خصني نلقى لا فالور ماكسيمال اللي كيوصلها لو كورون ديالي، وخصني نلقى لا فاز ديالو بارابور على لوريجين دي فاز ديالو بارابور ا او دو تي. دونك خصني نلقى اي ماكس وخصني نلقى في. هادو هما لي غروندور اللي كيهموني. بطبيعة الحال بين لي بروبريتي ديال لي نومبر كومبلكس. الا بغيت نلقى اي دو تي شنو اي دو تي؟ هذا كيمثل لي لو موديول وهذا كيمثل لي لارغيمون. دونك الا بغيت نلقى اي ماكس نحسب لو موديول ديال هاد لا كونتيتي، بغيت نلقى في نحسب لارغيمون. داكشي اللي غادي ندير. دونك اي ماكس هاد اي ماكس هادي كتساوي لو موديول ديال هادشي هذا، لو موديول ديال اي ماكس اكسبونونسيال جي في اللي هو لو موديول ديال هاد لا كونتيتي sur le module ديال R plus GL oméga. E c'est un réel, donc le module de E. Alors racine carrée, partie imaginaire égale 0, donc racine carrée de E, il y a E. Le module de la partie, un nombre complexe, voilà, il y a la racine carrée de la partie réelle au carré, il y a R carré, plus la partie imaginaire, il y a L oméga, le tout carré. Où la bride phi, il y a la bride phi, il y a l'argument, il y a l'Imax, l'exponentielle G phi. Il y a l'argument, il y a la quantité, il y a E sur R
plus GL oméga. Donc, فاش كتساوي هي l'argument de E moins l'argument ديال R plus GL oméga. L'argument ديال واحد nombre réel هو 0 moins l'argument ديال nombre complexe هي l'arc tangente ديال la partie imaginaire sur la partie réelle. À la partie imaginaire هي L oméga, la partie réelle est R. Il y a l'arc tangente, هذا موا كيدخل هي l'arc tangente ديال moins L oméga sur R. Donc لقينا la phase هي هذه ولقينا la valeur maximum هي هذه. Donc il suffit انني ندير واحد لابليكاسيون نوميريك اللي ما كاينلاش نديرها لي ريزولطا سون ايدونتيك بارابور داكشي اللي شفنا بلا تريغونومتري. لا ميثود طري سامبل، راه لا ميثود سامبل هادشي وانا غادي نشرح لكم علاش. لاحظ معايا هنا الى عندي لا فالور ماكسيموم ديال الكورون عندي لا ريزيستانس لا فالور ديالها عندي فريكونس ديال الجينيراتور اوميغا دو بي اف وعندي ال لاندكتونس نقدر نكالكول لا فالور ماكسيموم. لا فاز كذلك مثال نقدر نحسب هذه ولي ريزولطا سون ايدونتيك. مزيان هذه لا ميثود. لا ميثود كيفاش كنخدموا بها، ولكن اللي كيفاش كيخصك تخدم نورمالمون شنو كاين هنا. نورمالمون نمسح هنا بعدا باش نشرح لكم شي حوايج. باش نجيو ما بغيتش انا نجيو نحط لكم لومبليتود كومبلكس هي اي ماكس اكسبونسيال جي في فين نيجليجينا ليكسبونسيال جي اوميغا تي. يعني هذاك الشيء خصني ندير بعدا نوصل لي كالكول نوصل لي ريزولطا عاد نوضح علاش هما كيحطوكش. دونك عندنا ديال لا غروندور غيال ديالي ودي لا غروندور كومبلكس. داكوغ ناخذ هذه ونحاول نفهم شنو فيها، شنو هما لي زانفورماسيون اللي يقدروا ينفعوني. عندي اي دو تي بيان سور اي كومبلكس هي اي ماكس ليكسبونسيال جي اوميغا نورمالمون بلس في. نحاول نفرق هاد ليكسبونسيال تولي هي اي ماكس ليكسبونسيال جي اوميغا تي فوا ليكسبونسيال جي في هي اي ماكس ليكسبونسيال جي في فوا ليكسبونسيال جي اوميغا تي. وهذه سماوها هي لامبليتود كومبلكس افيك. انا نشرح لكم هادشي اللي كتبت هنايا. جات واحد لاميلوراسيون وحده اخرى. شنو قالت؟ انا عوض ما نبدا نخدم هنايا بلا نوطاسيون كومبلكس، ماشي بلا نوطاسيون كومبلكس، بلا غروندور كومبلكس، هذه كتسمى لا غروندور كومبلكس. وهاد لا غروندور كومبلكس ديبون دو طون. جا شنو قال لك انايا؟ انا كنقلب على لو كورون، هاد الكورون هذا كنقلب على لا فالور ماكسيموم ديالو ولا وفي لو ديفازاج خداو هاد لا كونتيتي ديال اي ماكس اكسبونسيال جي في سماوها هي واحد لامبليتود كومبلكس. وهاد لامبليتود كومبلكس نو ديبون با دو طون. لاحظ معايا هاد ليكسبرسيون ما فيهاش لو طون. اي ماكس في يعني اين فوا لا بغيت الا لقيت ليكسبرسيون ديال اي ماكس ليكسبونسيال جي في كنت حاط. علاش انا كنت قلبت على اي ماكس اكسبونسيال جي في؟ باش الا بغيت اي ماكس نحسب لو موديل ديال داكشي ديال ديك لا كونتيتي بغيت فين نحسب لارغيمون ديالها. حنا عاود نبقاو نقلبوا على اي ماكس اكسبونسيال جي في بوزينا كو راه هاد اي ماكس اكسبونسيال جي في ايغال واحد اي ماجيسكول بار. كتسمى هادي لامبليتود كومبلكس. هادي كتسمى l'amplitude complexe ne dépend pas du temps. Donc انا في السيركوي ديالي اميليوراسيون الثانيه عوض ما نخدم بلا غروندور كومبلكس كي ديبون دو طون. لاحظت ملي درت انا لوا دي ماي خرجت لي لا غروندور كومبلكس كي ديبون دو طون. دابا غنولي نخدم بلامبليتود كومبلكس كي نو ديبون با دو طون. بلا حيت في اخر المطاف الا خدمت بلا غروندور كومبلكس ديك ليكسبونونسيال جي اوميغا تي توجور كتبقى تسامبليفيا. داكوغ. دونك لاميلوراسيون الثانيه اللي كانت
هي انه قالوا ما نبقاوش نخدموا حنا بلا غروندور كومبلكس، نخدموا بلومبليتود كومبلكس. دونك غادي نحيدوا هادو، وباش كنفرقوا بيناتهم كنديروا كنديروا لا لتر ماجيسكول وكنديروا بار لتحت. دونك لا غروندور كومبلكس لومبليتود كومبلكس ماجيسكول اي ماجيسكول طونسيون ماجيسكول. دونك هادي كانت هي لاميلوراسيون الثانيه. لاميلوراسيون الثالثه باش كنيفيتيو دوك لي ديريفيو داكشي، جات لا نوطاسيون ديال لي زامبيدونس كومبلكس، وهذا هو اللي غادي نشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما بغيتش نطول عليكم، كان شي حاجه ما بيناش في لي كومونتير. السلام عليكم.